هذا الشاب اسمه رامي. كل شيء عم تشوفوه بهذا الفيديو هو كذب 100%، بس الشيء الحقيقي والوحيد انه رامي اليوم بدل موتوره رح نعطيه سيارة، بيصرف على بيته وبيصرف على اهله وكمان بيدرس إدارة أعمال. مرحبا حبيب، شلونك؟ تأخرت والله صراحة. رامي أنا دقيت له اليوم قلت له في عنا حلقة عوضا عن أحمد، فأنت بطل الحلقة اليوم. تمام. أنت بتشتغل على هذا الموتور رامي صح؟ صح. طيب أول شغلة بتعرف شو السيارة؟ طبعا. عن جد؟ اوعك تعمل فينا حادث، سيك هي؟ وين رايحين هلا؟ معلم أول طريق بدنا نروح عليه يفتح عينك. افرام قوي. أول شيء بدنا نروح على الشركة اللي أنت بتشتغل فيها اللي على الموتور. ايش؟ على ال 200. هلا انت هيك بدك تبعت لي شو؟ لا انا بدفع. عرض سعر. طبعا. okay. اجاني عرض سعر منه انه هو 200 بيقبل، فانا بدي افكر صراحة. تمام، موافق؟ جاهز؟ جاهز. لوين رحلتنا؟ عبلودان. عبلودان، قديش بدك مني؟ 200. 200 تكرم عينك، حاعطيك اياهم مقدما انا صراحة. وهي 200. 200 شو؟ معلم مو 200,000، انت عم تفاوضني 200، بس انا حاعطيك 200 دولار، خليهم معك. عبي بنزين على الطريق. ابشر معلم. لا هي عم بتمتع السيارة. هي باردة السيارة. في مفيد وانا حبيته صراحة والله حملوه، شو اسمه؟ دورة drive. okay. سيب لك دورة مع دورة.